Yeah. شو باش تعمل انت تو؟ باش تسلق الصورة هذيا، صورة شنو هذا؟ تاع باب جلال. ركز على ساق، حط ساقك وانزل عليها. قائد المتسلقين، الفكرة هذه تاع تسلق السور تاع باب جلالدين، كيفاش الفكرة؟ كيفاش حضرتوها؟ والله الفكرة هذه كان مقترح من الكشافة التونسية جهة القروان، اللي هم حبوا يحتفلوا بعيد الثورة بولاية القروان، وكان الاستدعاء من طرف قائد جهة سي خالد مبروك. لبينا احنا الدعوة، كنا ضيوف اليوم بحذاهم في القيروان، وبدينا في الورشة هذه بإنزال العلم التونسي، وتوا قاعدين نحاولوا في ورشة تحسيسية للرياضات الجبلية في تونس، اللي هي مش معناها مش دارجة عنا، وانا ان شاء الله مع البراعم تاع الكشافة ان شاء الله. في forme الاشبال والبراعم. والله تبارك الله عليهم، هو جاوا بحذنا قبل الجبل السرج ومغارة عين ذهب بالتحديد، والمرة هذه انا جيناهم احنا لنا القيروان. ان شاء الله فرصة سعيدة.